هيك مفقود شهيد؟ ما ادري بيه، ما ادري بيه، بغادة مال سباك. اي مفقود شهيد ما حد يدري بيه. ماكو اخبار عنه؟ لا ماكو. وانا اطلب من الله واهلكم والدولة تشوف اخبارهم وين راحوا، بلكة الله حيين عدلين ميتين يجيبونهم منا. اي وانا هاي الضباط الخانتهم، الضباط ذاك ابني خان الضابط، هسه هذا يقولون ما خانه بالله، ذاك ابني خان الضابط. اي الزمهم، حطوهم وكضضوهم تكضض، ووقفوهم تقوقف، واهل دياله شبوا عليهم بنزين حرقوهم واقفين. وهذول ما خانت بهم الضابط، ذاك ما خان به الضابط، 8 هو تاسع. ويست وهاي 3 سنين لا دولة طلبت أمه ولا دولة طلبت أبوه، طلع من فترة القاع راح للدولة ما يخالف. بس أريد هذا الآخر، ذولا يتامى ربيتهم بالمخازن مال دولة، واللسانة مخازن مال دولة. الشتاء بارد وبالصيف نار حديد، ورابية ويوم الله ويوم الله ويومكم. ربيتهم بالضيم، أنا أجدلهم بالبيوت، وذاك يلزمه أخوه واقف كبوا عليه، وهذا الثاني يريد أحد ميت يجيبونه لي بزاية، يشوفون بشغلتهم بعض الآخر. بطلت بعد كل شيء ما أريد، ذاك يزد منه يما، ذاك يزد، أريد هذا لا يبني يشوفون بشغلتهم. أريد بس هذا يا يما دودي النار كله، لا أدري بروحي ولا أدري بأولادي، ما أدري بيهم كلهم. نايمة بالحديد والليل هذا كله أرمي يما شلون حرقوك، اتعور يما أم داني بعد الدشقليت، وهذا الليل ما نايمته 3 4 سنين والله ما نايمة الليل، أروح لليمة نوموني ما ينوموني، أتعارك يم البنين أقول لها نومين الليل كله، وحق أم البنين ما شايفة النوم بذن عيوني، أي للطبيب أقول له اضربني إبرة مال الموت خلنا أموت، وأنا تعبانة يا أمي بس أشوف هذا بعيني، بس ينطوني إياه، ذاك ما شفته يا أول رخيصات إيش ما شفت منه كل شيء، ما شفته ولا حبيته ولا شميته، لو حاط بي 400 طلقة ياني، 100 طلقة حاطبين ياني، كل شيء ما شفت منه رخيصات إيش، واروح لك بدوى يا يمه انشرها لهم للحكومة بلكت يشوفون له هذا، بس الواحد هذا يجيبونه لي بعد كل شيء ما اريد. يا يمه والله ما نايم الليل والنهار، هذا النهار كله حصر علي، هذا يجيب لي خبز نص الليل وينطيني يقول لي ما تاكلين يمه اكلي، اقول له ما اريد يا امي بلكت الله. بس هذا يا يمه بدوى اروح لك بدوى، بس هذا يجيبه لي بطلت من ذاك. والله حتى ما طلبوني ما قالوا هذا ولدك مات، يشرقوا اهل دياله. يا يمه روح لك بدوى، يا يمه الدهر عليك ما اريد الصبر، خلنا نموت ما اريد الصبر بعد، شو اللي فيه الصبر؟ حتى في اولاد 3 بعد الصبر شو اللي فيه؟ شو اسوي فيه؟ لميتهم بالضيف 3 2 وهذا الثالث يا ام رحمه والديك، بس شوفني بشوفتك، بس يطلعونهم ويشوفونهم حتى لا ميتين يجيبونهم، اشوفه ميت بس احبه وهذا هو تيه، وانا اموت وياه بعد، اخته ماتت ويا ذاك انا اموت ويا هذا. يا عيني يمه، يمه يا ميت يا يمه يا سفران يمه، ام داري يمه ام دبرتي، شنو فضلت ربيتهم بالضيم يا خاله، والله مات ابوهم بعد ولد ومات وربيتهم لساني من المخازن، لساني والله من المخازن اللسان، وكنت الطفل ويشوفني بالشدة ثلج اغطي بيهم، حتى المداد اعطى عليهم، وبالصيف نار حديد يشوي يا خاله فدوك، قاعدين حدر الشيارة قعدتهم يا خاله بديهم، انت بس شوف هذا كل شيء ما اريد، بس هذا شوفه لي بطلت من الاولية والله العظيم انا اتعور اموت اتشقشق الليل يما. لعد انت شلون عملت وانت واقف، وانت واقف وش قلت يا يما؟ ايش حكيت يا يما؟ هذا الليل كله اللي يمر على الاسلام انا ما نايمة، وحق هذا من الكاظم ما شايفه النوم بعيني. انا اقول لك الظهر اجبع ولا اكو شجرة اكو شيء انام، والله ما شايف النوم بالليل يا يما. دار عليك اطلب من الحكومة يشوفون له هذا حتى ما يجي ينطوني بعد، بطلت انا اموت وياه، هو مات انا اموت وياه بعد ابد، ما حياتي ما اقدرها ولا يوم. اقول نعمه عند هذا وعند هذا وعند هذا البنتيش، ومأمنه يست من الراح. يا يما، بس هذا يبونه الي. بعد كل شيء ما اريد يا ابني، بعد كل شيء ما اريد. اندار عليك علوم لي، عدي الميت يبونه لي زمراني يما. بس هذا يا خاله، يا خاله فدوة تشوفونا بشوفتكم. يا يما انا يم بيتنا وبيت باتنا، ذاك هو واجب باع الضابط، وهو واجبين عرقهم عرق، جاب عليهم نفط الضابط، ولو ينطون الضابط يمكن اسوي فيه مثل ما سوى بي، ما اجيب عليه واموته بسرعة، لا اكله سنوني، بس ما اعرفه، ما اعرفه. هيك يا والله رخيصات هيك، والله رخيصات هيك، اشتهين يطيرن بحلقي، كل شيء ما شفت منه. والضابط لزمه وباعه، وهذول عم باعهم الضباط، وينهم لعد؟ وينهم يا خاله؟ هذاك شهر وشهر الثاني قتلوه، لا قبض راتب، واقول لك استطمع بعده بالتدريب، لا قبض راتب، واقول لك حط فلوس بجيبه واستطمع ورجع، ولا كل شيء ما سوى. وهذا همه، هذا هم كل شيء ماكو، هم شهر وهذا ثاني شهر. دربوهم بال5 ايام بالنعمانيه وبس، خذوهم هناك، لا شافوهم ولا ابد ولا وقفوا عليهم. ما حكوا وياك اول ما ودوهم للقاعدة؟ ما حكوا وياي، بس قال يما اول هي قال ما يمنا شيء. ثاني يوم خابرنا عاد اخر شيء، قال وين نشريد ما نندل. ضباط طلعونا وهم لبسوا وطلعوا، ما ملح وما ماكو الضباط، بس احنا ظلينا بالليل انتهجوا البيت الساعة 2 الليل. هذا هو انقطع بعد. يوم الضابط شوفوا الضباط، قالوا شردوا ماكو. الضباط قال صاروا ملح ماي ماعوا وراحوا. بعد هذا انقطع اخباره، ما ندري وين راح، قطعت اخباره. والليل هذا كله بلقى عيون التلفزيون، يا علي يا علي، هذا الليل والنهار انا هيك ما شايف انه ان شاء الله مثل ما رد يوسف له. ومروة الله، بختك يا يمه وبخت اهلك. ان شاء الله البخت بيك. اروح لك بدو يا يمه. كافي يلا.